السلام عليكم. عندنا واحد المثل مغربي تيقول: اللي خفاك اصله انظر فعله. شنو الفعايل اللي داروا المشجعين الجزائريين اللي قطع الاوراق ديال المغرب، الاوراق البنكيه، اللي سرق الطالكي والكي، اللي تبول في المدرجات، اللي كيسرق l'acajou ويديرو في جيبو، اللي سرق الكره، اللي ضر. جيتيو بالعجاج ديالكم الجزائريين، جيتيو وجبتوا معكم، وكنت يعني الشعب الوحيد والمشجعين الوحيدين اللي اثاروا البلبلة في المغرب. اما الشعوب الاخرى كلها الله يعمرها سلعه الا نتوما، بشهادة 2019، بشهاده. المهم فين ما مشيتو، فين ما تكون شي مباراة عندكم علا وكديروا البلبله، ربحتي وكديروا البلبله، خسرتي وكديروا البلبلة. اشنو هادشي هذا دابا؟ هاد التصرفات هادي من واش هذا؟ يا جوج وما جوج ما يديروش هاد الشيء هذا. نتوما منوضين فضيحة على بوال، دايرين عليه فضيحه. حنا قتلتيونا جوج، قتلتيوهم في عرض البحر، غلطوا دخلوا للمياه الاقليمية الجزائريه، قتلتيوهم. وواحد بقات الجثة ديالو بقات شي 6 شهور نتوما قابطينها عندكم. شنو كتقولوا؟ وداك اللاعب المغربي حتى هو اللي قتلتيوه ما خليتيهم، وكطالبوا نتوما بوال خانز وباه خارج، مع لان باه ما مربيش باش يربي ديك الولد هذاك. خارجين يعني طلقوا لنا الولد ولا غادي ندير ولا غادي نديروا. الا كنتو رجال يلاه ديروا، والله لا قدرتوا ديروا شي حاجة نتوما. ما عمر الجيش ديالكم والله ما عمرو دار شي انجاز، عمرو ما دار شي انجاز. اش غادي نقول لكم؟ اش غادي نقول لكم؟ نقول لكم الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. مصاب كون ربي عطى شي زلزال تولي الحداده ديالنا مع تونس.